الانذار كيصيفطوا للمكري بان انا طلب رئيس المحكمه، كيعين مفوض قضائي وكيبعث بهذاك الانذار، وقلنا المعلومات اللي خصها تكون في الانذار، وقلنا بان الانذار تنعطيو فيه اجل للمكتري باش يأدي. مزيان. دابا اليوم تنقول ملي يجي الانذار للمكتري تيتساءل لما نخلص، ها هو جاني انذار لما انا نخلص، واش نمشي نخلص للمحامي اللي جاب لي الانذار او المكري شخصيا؟ هنا القانون جا تيجاوب وتعطينا 4 ديال الطرق باش يمكن لنا نأديو. يا اما نعطيه الذي ينوب عنه عن المكري، وغالبا تيكون محامي، مقابل توصيل، اني لا عطيته الشيك ناخذ توصيل. وتنأكد الاداء ديال الكراء خصو يكون عن طريق بوسيله الشيك او عن طريق الشيك، ما تعطيوش الفلوس نقدا. واحد، او نعطيه المكري شخصيا، وخصني دائما نثبت بانني خلصته. ثالثا، يمكن لي نوضعه في الحساب البنكي ديال المكري اذا كان عندي معلومات تتعلق بحساب بنكي وكنت عاملت معاه في حساب بنكي، باش ما نكونش حطيته في شي حساب يكون غلط فيه ماشي ديالو. رابعا، نحطوه في الصندوق ديال المحكمه. واللي مهم في هذه الربعه الاداءات نأدي اما عند هذا عند 1 أو 2 أو 3 أو 4، اللي مهم هو التاريخ فوقاش اديت. خصني نحترم الاجال ديال 15 يوم، خصني ادي قبل 15 يوم، وإلا اديت قبل 15 يوم فكترجع الامور كيف كانت قبل، وكيستمر عقد الكراء، والمكري ما تيمكنلوش يدير دعوه ديال الافراغ.